is the Lawfan? Allah, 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 Allah. Who is the Lawfan? Allah. Who is the Lawfan? Allah. Who is the Rahman? Allah. Who is the Mannan? Allah. अज़मतुल्लाह इब्न फज़लुल बारी मुतअल्लिम मदरसा फैज़ुल उलूम बख्शपुर। अज़मतुल्लाह इब्न फज़लुल बारी मुतअल्लिम मदरसा फैज़ुल उलूम बख्शपुर। इसके बाद तैयार रहे मोहम्मद इब्राहीम इब्न मौलाना अशरफ कासमी जगहा मुतअल्लिम जामिया शर्किया इस्लामिया लुनियाडी। सवाल नंबर 1, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलक़द वस्सलना लहुमुल क़ौल लअल्लहुम यतज़क्करून। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب يؤمنون. सवाल नंबर 3, वमन यक़नुत मिनकुन्न लिल्लाहि व रसूलिहि व तअमल सालिहा। ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلوبه وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية. सवाल नंबर 3, तबारक الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما طغى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم رجع. सवाल नंबर 4, إن للمتقين مفازا. بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. सवाल नंबर 5 आपका इख्तियारी है। بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا
وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا جزاك الله. صدق الله العظيم.